هاي الحلوة. أيها البطلة هاي الله الله الله، انصابوا رجليك الخونة ولابسة هذا النفنوف الحلو وهم صابوك. ها؟ ها؟ سلامتك يمه، سلامتك يمه، سلامتك. كطالبة بيصف رابع ابتدائي، رابع ابتدائي. منين النفنوف الحلو هذا؟ ها؟ ومش اشترت لك اياه؟ هذا النفنوف الضمين اليوم عرسك ان شاء الله تشوفين، لانه هذا بي شرف الوطن، هذا انت دفعتي في غالي نضح من جسمك.